السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جايلكم فيديو جديد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. قبل ما نبدا الفيديو، اللي لسه ما اشتركش في القناه ينزل يشترك في القناه ويفعل زر الجرس عشان يوصل له كل فيديو جديد انا بعمله. وكمان تحطوا لي كومنتات كتير قوي حلوه، وتحطوا لي لايك اللي بيشجعني ان اعمل لكم فيديوهات كتير قوي باذن الله. النهارده يا جماعه هنعمل الغدا مع بعض. اول حاجه كده عملتها، طبعا الفطار كالعاده، افطر الاول وبعدين نكمل الغدا مع بعض. عملت كوباية شاي وكان عندنا صوابع، حطيت برضو كام صابع كده علشان برضو اقعد افطر. وطبعا فطرت بيسان الاول وفطرت ودخلت بقى. ماما راحت السوق، يعني جابت بقى، هنعمل النهارده قلقاس، جابت قلقاس والخضره بتاعت القلقاس وجابت يعني شويه حاجات كده واللحمه وكده. آه زي ما قلت لكم ان هي جابت اللحمه، فاول حاجه عملناها سلقنا اللحمه. حطينا اللحمه كما انتوا يعني كلنا عارفين اللحمه ازاي بتتشوح. حطينا اللحمه وشوحناها شويه في السمنه، وبعدين نزلنا عليها بالميه السخنه او ميه ساقعه، يعني على حسب انتوا بتحبوا تعملوها ازاي. هنا بقى كنت بوريكم القلقاس. ماما كانت جابته قطعته ونقعناه في شويه ميه يعني. وهنا دي برضو الخضره بتاعه القلقاس نقعناها برضو في شويه ميه عشان برضو تنزل كل التراب اللي فيها. ودي كانت ماما كانت جايبه الفلفل ده علشان تعمل هريسه شطه. باذن الله لما نيجي نعملها هصورها لكم برضو فيديو. ماما بقى هنا كانت قطعت التوم علشان تعمل الخضره بتاعه القلقاس. حطيت سمنه والثوم والخضره بعد ما نشفناها طبعا. ماما كانت نقعاها بقى بعد ما نشفناها من الميه يعني اللي كانت فيها. وبقى بنقعد بنقلب فيها كده شويه لغايه ما لونها يتغير زي ما انتم شايفين كده. يعني هي كده كانت لونها غير شويه، فبنسيبها بقى براحتها خالص لغايه ما ما حالا يعني هوريلكوا حالا بيبقى لونها عامل ازاي. ماما بقى كانت نقعت الرز ونقعته في شويه ميه. وهنا بقى كانت اللحمه استوت خلاص. بعد ما اللحمه استوت، آه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا على النبي يا جماعه. بعد ما اللحمه استوت، ماما شالت اللحمه من الشوربه وبعدين نزلت بالقلقاس. آه و... وهنا بقى كانت ولعت على الرز كمان، وحطيت له الدهان بتاعه وشويه ملح وولعت عليه. بصوا يا جماعه، دي بقى منظر الخضره بعد ما لونها بيتغير يعني. عايزه اقول لكم يا جماعه ان انا من عشاق، انا بتهيالي انا بس كده، يعني بتهيالي ما فيش حد تاني كده، ان انا بحب اكل الخضره وهي بعد ما بتستوي كده. بجد بيبقى طعمها حلو جدا، والثوم بقى كمان بيبقى طعمه حلو قوي. انا اكيد ما حدش بيعمل كده غيري انا. المهم بقى بعد ما الخضره يعني بتبقى لونها كده، بنحطها في الكبه يعني نطحنها كده شويه، بتبقى زي جماعه بيبقى قوامها ناعم قوي، اللي هو ما بيتحط في الشوربه بتاع القلقاس ما بيبانش اصلا. يعني هو بيغير لون الميه، لون الشوربه وبس، ما بيبانش كطعم يعني. انتوا فاهميني يا جماعه صح؟ انا مش عارفه اوصل لكم المعلومه صح، بس انتوا حالا تشوفوا بيبقى عامل ازاي القوام بتاعه. فقعدت اضربها جامد جدا. عايزه اقول لكم يا جماعه ان مش كل الناس بيحبوا القلقاس ده، يعني في ناس اصلا ما يعرفوش يعني ايه قلقاس. زي ما بنشوف بقى في المسلسلات وكده بيقعدوا يقولوا ان هو بطاطس ومحطوط في الملوخية. جماعة والله بس القلقاس ده طعمه حلو جدا، من اجمل الاكلات. انا بعشق القلقاس بجد، بحبه جدا. المهم بقى ان انا قعدت اضرب فيها شوية حلوين، يعني حبة حلوين، ضربت فيها حبة حلوين جدا. هنا بقى كانت ماما حطت اللحمه اللي هنحطها في القلاص، لان انا مش هاكل لحمه في الطبيخ. يعني انا المره دي ما كنتش حابه اكل اللحمه في الطبيخ. انا عادي يا جماعه باكلها ومفيش مشكله، بس على حسب بقى نفسي جابتني ايه المره دي. انا ما كنتش عايزه اكل اللحمه في الطبيخ، فخليت ماما تشيل لي منابي يعني بره. وهتشوفوا دلوقتي هعمل فيه ايه. وحطيت، شفتوا يا جماعه القوام بتاع الخضره بقى عامل ازاي. هي دي بقى القوام بتاع الخضره اللي بقول لكم عليه. يعني هو بصوا غير لون الشوربه اصلا.
بس يا جماعه، فعايزه اقول لكم كمان ان احنا لغايه دلوقتي ما كنتش حطيت الملح، يعني ما كنتش حطيت الملح للشوربه. انا ما بحطش الملح الا لما القلقاس يدخل في السوا شويه، عشان لو القلقاس عايز سوا يعني، لانه زي ما انتوا عارفين ان هو لسه طالع، فساعات بيبقى ايه يعني، ممكن تجيبوا القسايه عايزه سوا اكتر، وممكن تجيبوا القسايه سوا اقل، فعلى حسب بقى هي عايزه ايه، تحط الملح بعد ما القلقاس يدخل في السوا كده شويه. بس يا جماعه، وهنسيبها بقى تغلي غلوتين كده وهنطفي عليها على طول. وبقى بتاكلوا احسن طبق قلقاس في الحياه بجد، يعني في ناس بيعشقوا القلقاس ده يا جماعه والله. بس هنا بقى كنت منابي يعني من اللحمة، حبيت ان انا احمره واكله متحمر جنب القلقاس، مع ان في ناس طبعا مش ما بيحبوش كده. وده القلقاس بعد ما خلص خالص اهو. ده يا جماعة بقى كان شكل الاكل، والله العظيم مش شكل الاكل اللي يفتح النفس جدا. وده طبعا اللحمة بتاعتي انا، وبقية اللحمة كانت في القلقاس، يعني هما حبوا ياكلوها في الطبيخ، لكن انا ما حبيتش الطريقة دي. وهنا طبعا الطماطم اللي باينه في القلقاس دي، ماما وهي بتسوي اللحمه بتحط فيها بصلايه وطماطمايه، يعني في سليق اللحمه يعني. هنا خلاص بقى كنا خلصنا غدا يعني، وغسلت المواعين، وده منظر بقى المطبخ بعد ما خلصنا. نضفته نضفت المطبخ كله يعني ولسه دي كانت عايزه تدخل التلاجة. وعملت بقى كوبايه شاي ليا وكوبايه كوفي ميكس لماما. بس يا جماعه، وطبعا كوبايه الشاي وكوبايه الكوفي ميكس لازم بعد كل غدا. هي عادات وتقاليد كده. المهم يا جماعه، ان كده خلاص كان الفيديو خلص، ويا رب الفيديو يعجبكم، ويا رب الوصفه تعجبكم لما تجربوها باذن الله. وهو ده كان الفيديو بتاع النهارده. الجماعه اللي لسه ما اشتركش في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الجرس عشان يوصل له كل فيديو جديد انا بعمله. وكمان تحطوا لي لايكات كتير قوي، يعني عايزه الفيديو يتغرق لايكات وتشيروا بقى الفيديو كده، يعني عايزه الفيديو يتشاف كده. اشوفكم على خير في فيديو جديد. سلام.